واش انت لاباس؟ واش انت لاباس؟ واش انت ما فتيش حتى المربع ديال دارك؟ ما فتيش المربع ديال دارك وكتحاول انك تدوي على واحد المنتخب او لا على واحد الفريق او لا واحد الشعب اللي وصل للمربع الذهبي، بحكم اننا حنايا كنمثلوا الفريق ديالنا والفريق ديالنا كيمثلنا. donc الشعب المغربي كله وصل للمربع الذهبي، وانت لانك مقموع وغتبقى حياتك ديما مقموع ما فتيش المربع ديال دارك. وفي le temps اللي نتايا جالس حال تيك توك كيف شي مرا وكتشطح على التيك توك وكتشطح على الاغاني، زعما عند بالك راك كتكلاشي، حنا ولادنا خلاو العالم كامل يعرفوا المعنى ديال النجمة الخضراء. donc عندك خلل كبير صاحبي، وعندك مرض كبير عمرك ما تعالج منه، والتاريخ عمره غيعالجك منه، لان هادشي غيبقى متورخ.